شركة بورش متعودة من زمان تعمل عربيات تكسر الطرق وخصوصا موديلات الناين وان وان. خلتنا نوصل لحد النسخ الأعلى جي دي 3، لكن لما تكون مش بتعرف تتحكم في القوة دي كلها فالنتائج هتكون وحشة جدا لأنك ساعتها هتعمل حادثة سريعة والعربية تتدمر بالكامل. في الفيديو النهاردة ده هنشوف سايمون وأخوه بيلي وهما بيصلحوا وحش من بورش. الشكل الأول اتأكد إنك مشترك معانا من الحطام إلى الفخامة ويلا نذيع بورش. فهم دلوقتي رايحين ناشفيل في ولاية تسني علشان يشوفوا المشروع الجديد بورش جي دي 3 موديل 2022. المشروع ده شكله أحسن بكتير من المتوقع لدرجة إن الثقة من بعيد باينة إنها كويسة أوي مش طبيعية. وقال إن الثقة هم داخلين عليها دي حرفيا تخلي الواحد يشك فيها من كتر ما هي حلوة. طالما شفناهم داخلين معاهم المقطورة كمان السبرينتر فده معناه إن هم فعلا داخلين يشتروا بجد. فالمرة دي بيتمنوا كل حاجة تطلع سليمة وما يكونش فيها نصب أو أي مشاكل. عرفوا يوصلوا للعربية دي وتحديدا النسخة دي عن طريق موقع كوبارت. العنوان بتاع الموديل كان نضيف والضرر كان فيها قليل جدا. السعر بتاع العربية فوري 160 ألف دولار، وده رقم مش وحش خالص بالنسبة لنسخة زي دي من بورش تعتبر سليمة أصلا. لكن بعدها فكروا إن هما مش محتاجين يضغطوا نفسهم ويشتروا بالسعر الفوري المعلن عنه، وإن الأحسن إن هما يدخلوا مزاد ويحاولوا يوصلوا بحد أقصى 130 ألف دولار. بس قرروا يفكروا أكتر ويعملوا بحث زيادة، فدخلوا على الفيس بريس عشان يشوفوا اسعار البورش دي في السوق المستعمل عامله ازاي. وهنا حصلت المفاجأة الكبيرة، بيلاقوا نفس العربية بالظبط معروضة هناك. ساعتها قالوا بدل ما يدفعوا الكبارت 10 آلاف دولار رسوم تأمين انهم يكلموا البياع الموجود على فيسبوك ماركت بليس على طول. كده هم هيوفروا فلوس البياع وهيوفروا فلوس هما كمان. وفي النهاية ريسيو فعلا وراح عشان يجيبوا العربية بسعر 145 ألف دولار.